السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا هوانم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا دايما بصحة وخير وفي احسن حال. اولا كده ومبدئيا بحب ارحب بكل المشتركين الجداد عندي، والله اسعدتوني ونورتوني فعلا. وحابة اقول لكم لو في اي تعديلات كده حابين نعملها على القناة، ياريت تشاركوني ارائكم، انا هكون ممنونة وسعيدة بيها جدا. واعملوا لي لايك يلا كده بقى وفرحوني وشجعوني وشيروا القناة. وهندخل على طول كده على الفيديو بتاعنا. واول حاجة عايزة اقولها لك، ما تصدقيش اي حد يقولك تعالي هنعمل خلطات هتوفر في العلف، تعالي هنعمل مش عارفة ايه. لا، لو بتربي طيور وعندك كمية طيور كده على السطح بتاعك او في اي مكان تاني يعني، او في حوش او اي حاجة انت بتربي فيها، تقريبا كده لازم تكوني عاملة لها ميزانية. بس انا مش بحبطك والله، بالعكس، لا، انا حابة اقولك ان مهما كانت الحاجة دي مكلفة عليكي، هتبقى طبعا افضل واحسن كتير من ان احنا نشتريها كده من بره، هتبقى غالية ومولعة علينا، واحيانا كتير بتبقى مش متوفرة اصلا. ده غير كمان ان الحاجة اللي انت بتربيها على ايدك كده بيبقى لها طعم حلو وحاجة كده جميلة. تعالي اقولك كده على حاجات هنأسس بيها طيورنا من هي وصغيرة، لو هنخليها يعني العمر البيض. الحاجات دي انا بعتمدها من عمر شهر او شهرين او شهر ونص كده لحد عمر البيض. ليه بتكون افضل معاكي؟ تأسس الطيور صح من هي وصغيرة، او تخليها تعمل عنقود كويس. ما تجيش الطيور بعد ما تبيض كده بشهرين ثلاثة ونلاقيها قطعت ومفيش انتاج ومفيش بيض، ونقول احنا طب نعمل ايه، ونلجأ بقى لطرق مش عارفة ايه، ونجيب خلطات ووصفات ايه، ونجيب علف بياض، ونجيب الحاجات دي كلها مش هتنفع معاك. يبقى علشان نأسسها صح، انا بعتمد في كل حاجة عندي مع الطيور على الذرة وعلى الحبوب. يعني معايا كده نوعين من الذرة. اول نوع منهم الابيض ده اللي تحت ده ذرة عويجة، ده اسمه كده عندنا. والتانية دي ذرة شامية او ذرة صفرة. ينفع الدشيشة مكانها؟ لا، مش هتنفع، لان مش هتدي الطيور زي ما بتديها الذرة دي، اللي هي الحبوب الكاملة كده على بعضها، دي أفضل وأحسن كتير عن تجربة والله. وهنيجي نكمل كده بقى الخلطات مع بعض. ده كسر فول، ده كسر فول بيتجاب برضو من عند الراجل اللي بنجيب منه الحاجات دي كلها. حطي الكميات اللي انت محتاجة تحطيها، متستنيش لما حد يقولك مثلا هتحط كيلو ايه ولا 2 كيلو ايه ولا مش عارفة ايه. لا، لو كميات متعادلة يبقى كويس، لو في حاجة اقل شوية. يعني انا هنا جايبة الكسر ده جايبة 3 كيلو بس، مش جايبة يعني زي الذرة والحاجات دي اكتر. اللي متاح عندك اعمليه. وهنا بقى السم القاتل، انا ده بقول عليه والله فعلا ان هو سم قاتل، بس هو شر ولا بد منه، علشان الطيور برضو تبقى كده كويسة وتبقى متظبطة، ما تبقاش خاسة او تبقى رفيعة. وكمان برضو بيساعد ان هو يعني في تأسيس الطيور وكده يعني. حطيت برضو كمية مش كتير، يعني تقريبا برضو 3 كيلو. وعلشان نتجنب سموم العلف ونتجنب احنا هنحط برضو كميات قليلة بس تحسبا يعني. دايما يعني كل فترة كده 5 سنتي على المية اللي هما بيشربوها خل. اي نوع خل متوفر موجود عندك حطيه، هيبقى كويس يعني للطيور وكده. هنقلب الحاجات دي كده مع بعض ونأكل منها بقى جميع الطيور اللي عندنا. بس البط انا هضيف حاجة تانية للبط غير اللي انا ضفته للفراخ، وده سر برضه محدش هيقولك عليه. حاجة كده هتسند مع البط، لان البط بياكل كتير وعايز اكل باستمرار، فاحنا كده ادينا في الوصفة او في الخلطة دي لحد دلوقتي كل الحاجات اللي ممكن تغذيه. طيب اما الحاجة بقى اللي هتشبعه دي هنضيفها، بس احنا الاول هناخد حاجات هناخد شوية كده من اللي احنا الخلطة دي اللي احنا عملناها، وهنركنهم على جنب للحمام مثلا او للفراخ او كده. وبعدين هنضيف بقى خلطة البط دي هتبقى لوحدها. وحابة اقولك وافكرك انك انت اللي بايدك تعملي كل حاجة، انت اللي بايدك توفري، وانت اللي بايدك تجيبي العلف ده اللي هو غالي اساسا دلوقتي وملوش لازمة اساسا وبيتعب الطيور، وخاصة في الصيف، وبقولها وبكررها 1000 مرة.
ان العلف ده بيتعب الطيور في الصيف، يعني بيتعبهم والله اكتر من الشتاء. ليه؟ وانا اقدر اديلهم حاجات كده موفرة وصحية كمان ليهم. يعني كيلو العلف مثلا ب13 جنيه، الكيلو من الحاجات دي ب7 و8 جنيه، وعلى حسب المكان اللي انت متواجدة فيه. يعني ففي فرق بتاع 4 جنيه أو 5 جنيه. فليه كده احنا بقى حرام علينا ولا مش حرام؟ ده فرق في الكيلو الواحد. ولو قلت من هنا للصبح ان والله فعلا ان الحاجات دي افضل للطيور، افضل من العلف، مش هتصدقيني. ولا انت مصدقاني؟ طب لو مصدقاني بقى حط لايك. يبقى احنا كده اخدنا الكمية اللي احنا اخدناها للكتاكيت الصغيرة دي وللحمام. وجبنا بقى المكون كده اللي هو هيقفل بقى مع البط، وهيظبط لي الدنيا مع البط جدا، وموفر جدا جدا. واللي هو ايه بقى؟ اللي هو دي حاجة اسمها ردة. انا مش عارفة بقى في منكم يعرفها ولا ما يعرفهاش. هي بتتجاب من عند العلاف برضو، اللي احنا بنجيب من عنده الحاجات دي كلها. اللي انت بتجيبي من عنده حاجة الطيورة بتاعتك او اسألي عليه، هي موجودة عنده. يعني كل الكمية دي اللي قدامك دول بس 3 كيلو، والكيلو بتاعها بيعملش يمكن 6 جنيه. ودي مليانة بروتين، لان هي بتبقى بتاعة القمح، يعني هي بياخدوها من القمح او كده يعني. فما اقولكيش على البروتين والفوائد اللي فيها، وهتنفع البط جدا جدا. ممكن نستخدمها للفراخ، ممكن، ليه لا؟ مش هتضر في حاجة يعني. انا ضفت عليهم كمان شوية علف علشان البط، وقلبت كل ده مع بعضه. وكده ممكن بقى تعلفيهم وانت مرتاحة، لان البط بعد السن 3 شهور، اللي انتوا عارفين ان البط اللي عندي ده خلاص كده قفل ال3 شهور، ومحتاج اكل كتير. انا ما كنتش بديله الردة ولا الحاجات دي في البدايات، كنت بكتر من العلف وكده يعني. وبرضو بدي العيش، البط بياكل اي حاجة، اي حاجة البط ياكلها. مناعته قوية وبيستحمل، ومعدته برضو قوية، يعني مش اي حاجة تضعفه او تتعبه زي باقي الطيور. وده مش معناه ان الوصفة اللي انا عاملاها دي فيها اي ضرر، لا طبعا. ده بالعكس، دي مفيدة جدا. والردة دي كمان مفيدة جدا جدا للطيور. ممكن كل طيورك تاكلها، بس الحمام لا، الحمام ما بياكلش الردة يعني، بتبقى ناعمة كده وما بيعرفش ياكلها اصلا. ملحوظة كده على فكرة، الحاجات اللي في الطشت دي اللي انا بقلب فيه دي مش هو مش معفن او كده، لا. ده انا كنت بعجن فيه الاسمنت اللي هو بعمل بيه العيون بتاعة الحمام، فمعرفتش انضفه والله، فهو فضل كده يعني ماسك فيه. دي ملحوظة بس كده يعني. ده حتى انا دايما بقول النظافة ثم النظافة يعني للطيور، فمش يعني انا اللي هعمل فيهم كده والله. والكتاكيت يا عيني عمالة تنهج من الحر كده، ربنا يكون في عونهم والله. انا حاطط لهم يومين مضاد حيوي لو كنت متابعاني يعني. والنهارده حطيت ميه كده، بس ميه كده بيضة. ليه؟ يعني حسيت ان هما كده كويسين وكفايه عليهم يعني. الطيور في الحر ما بتحتاجش علاجات كتير يعني، على عكس الشتاء تماما. يعني انا الشتاء ده بخاف منه جدا، بترعب كده لما بيكون عندي كده شوية طيور ومش عارفة ايه، ويجي الشتاء عليا ببقى خايفة جدا. وبدي دواء على قد ما بقدر وبحافظ عليهم برضو، لكن ببقى قلقانة عليهم جدا. هو الصيف اريح طبعا في تربية الطيور، بس الشتاء بيدي يعني الطيور كده، بيخليها مثلا لو طيور تسمين او حاجة عندك، يخليها تكبر بسرعة واحسن من الصيف. يعني انا بحب الشتاء برضو اكتر من الصيف. انا كشخص يعني انا بحب الشتاء، بعشقه، وما بحبش الصيف ابدا. معلش بقى دخلتكم كده في مواضيعي وتوهتكم مني وطولت عليكم، بس لو في اي اسئلة او اي حاجة حابة تسأليها لي، انا تحت امركم. بكون دايما موجودة وارد على كل التعليقات وعلى كل الاسئلة ان شاء الله. وكده بقى في الاخر بعد ما خلصت هلم الحاجات دي بقى كده في شوال او في حاجة، وهشيلهم وهنوزع بقى للطيور ونعلفهم باستمرار. ودخلت الضيوف كده تاكل، ولا معبريني ولا خايفين مني اصلا.
وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو، واترككم في رعاية الله وأمنه، واستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.